السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم غادي يكون اول فيديو في القناة ديالنا اللي سميتها نبض تريدر او نبض المتداول. هاد القناة هادي باش نجيكم من الاخر في اول فيديو، هو هاد القناة هادي ما غاديش يكون فيها داك الزاد ولا داك القنبول اللي كي يدوي فيه الدراري في السوشيال ميديا ديال غادي تدخل مليون دولار، غادي تدخل 100 مليون، 200 مليون في الشهر وما الى ذلك. ولكن هاد القناة غادي تكون عبارة على واحد المسيرة اللي غادي نبارطاجي فيها كيفاش واحد الشخص بدا في التداول من انه ما كيعرف حتى شي حاجة، ما كيعرف حتى كيفاش يقرا الشمعة الحمراء والخضراء، كيفاش ولا كيتريدي، كيفاش تفاليدا الاول account ديالو، كيفاش تحرك اول account ديالو، كيفاش حتى بدا كيشوف نتائج في المسيرة ديال التداول ديالو. يعني ما كاينش داك الكذوب، ما كاينينش دوك الاحلام، غادي تعيشوا الواقع معايا كمتداول، غادي تعلموا التداول ديال بصح على حقه وطريقه، ماشي داك الزعت اللي كتشوفه في السوشيال ميديا. هاد القناة مديوره لهادشي، وكنتمنى من هنا لقدام تكون من اكبر القنوات في المغرب ديال ال trading، واللي اغلبية ولا اي واحد باغي يدخل يتعلم ال trading يلجا لهاد القناة هادي باش يستافد منها. donc مقدمه ديال هاد الفيديو او لا مقدمه ديال هاد القناة هو شنو غادي نديرو في هاد القناة. اول حاجة غادي نديرو هو غادي تكون عندنا واحد l'introduction على trading. هذا كيعني انه غادي نشوفو شنو هو الفوركس، شنو هما ال pips، شنو هما الازواج اللي كنتريديو فيهم، شنو هو ال lot، شنو هما ال candles او الشمعات، شنو هو ال risk management، شنو هو كيفاش تدخل اول trade ديالك، شنو هما buy sell، شنو هو leverage، شنو هو ال broker. هادشي كامل غادي ندويو عليه في هاد القناة. من بعد ما غنسالو من المقدمة غادي نبداو ندويو على ال risk management والاهمية ديالو، وكيفاش واحد يقدر يحرق فلوسو الى ما جيراش ال risque ديالو. من موراها غادي ندويو على كيفاش تكري account في ال broker او لا تشري funded account باش تبدا. غادي ندويو على demo accounts والاهميه ديالهم، غادي ندويو على الاهمية ديال ال backtest. هادشي اللي كنكتب لكم هنا هو الفيديوهات اللي غادي يكونوا ان شاء الله في هاد القناة. غادي ندويو على الاهمية ديال ال backtest، غادي ندويو على ال win rate، ال risk reward، وانا جايكم les stratégies راه ما نسيتش. غادي ندويو على علاش غادي ندويو، غادي ندويو على les stratégies. اول استراتيجي غادي ندويو عليها اللي هو support و résistance. Bien sûr حنا غندويو عليها، اللي بغى يخدم بها يخدم بها، اللي بغى يخدم ما حسن يخدم مع ما حسن. غادي ندويو على ال win rate ديالها. غندوزو ال SMC بالنسبة للناس اللي ما عمرهم. ما قراو trading فراه ما غيعرفوش هادشي. بالنسبة للناس اللي déjà سامعين به فراه غيكون عندهم فكرة على هادشي. غادي ندويو على ال SMC وغادي ندويو على ال win rate ديال كل méthode فيها. من موراها غادي ندويو على ال ICT وال win rate ديال كل موديل فيها. من موراها غادي ندوزو، من مورا ال ICT غادي ندويو على ال Wyckoff theory وال win rate ديالها. من مورا الوايكوف غادي ندويو على Elliott wave. من مورا theory تاعي، من مورا Elliott wave غادي ندويو على Gann analysis. من مورا Gann غادي ندويو من مورا Gann غادي ندويو على حاجة أخرى اللي هي ال fractal strategy أو strategies، ان فيها شحال من استراتيجي. من مورا ال fractal غادي ندويو على ال order flow، غادي ندويو على ال order flow. تخيل معايا شحال ديال les stratégies كاين هنايا، وتخيل معايا باللي تقدر الا تعلمتي اليوم كاملين تقدر تجمع بين وحده ولا جوج ولا ثلاثة ولا بيناتهم كاملين وتخلق استراتيجي ديالك. donc الهدف ديالنا في هذه القناة ماشي باش نعطيك استراتيجي واجدة، ولكن باش نعلمك كاع les stratégies اللي انا كنعرف كاملهم، يعني هاد les stratégies كاملين، وانتايا غادي تقرر باش غادي تريدي، و الا بغيتي تجمع شحال من استراتيجي باش تريدي. شحال من واحد فيكم، حتى الناس اللي déjà مافونسين في ال trading، يقدروا يكونوا ما عمرهم سمعوا بشي استراتيجي او لا سامعين بهم ولكن ما عمرهم قراوهم او لا ما عمرهم عرفوا فين يقراوهم. وهاد القناة ان شاء الله غادي تغطي جميع les stratégies اللي انايا كنعرف وحده بوحده. هادشي ماشي programme ديال شهر ولا شهرين، هذا programme اللي يقدر يفوت حتى عام ديال les vidéos. donc اي واحد دخل لهاد القناة وتفرج في اول فيديو فراه غادي يعرف ال plan اللي عندنا. bien sûr من غير les stratégies راه غادي ندويو على ال fondamental، غادي ندويو على les indicateurs اللي غادي نخدمو بهم ونعرفو كل واحد لاش كيصلح. غادي ندويو على كيفاش تجمع ما بين ال fondamental و استراتيجي ديالك. غادي نبارطاجي معاكم كتوبة ديال les stratégies، لان هادشي اللي غنبارطاجي معكم وهادشي اللي تعلمت ما تعلمتوش انني كنتفرج في واحد او لا شي واحد كيشرحو، وانما تعلمتو من كتوبة. هادشي كامل غادي نقراوه، واي واحد دخل لهاد الفيديو فراه غادي يشوف المقرر اللي غادي نخدمو عليه وغادي يتبع معايا. bien sûr اللي شي واحد زربان باغي يتعلم شي استراتيجي قبل من الاخرى فراه في القناة ما نقدرش نبارطاجيها معاه، ما عليه الا يكونتاكتيني في انستغرام ويتواصل معايا ونشوفوا استراتيجي اللي هو باغي يتعلم ليها، الا ما قادرش يتسنى او لا ما قادرش يبدا معنا من ال zéro. هذا هو الفيديو ديال اليوم، بارطاجيت معكم ال programme اللي غنخدموا عليه، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو بالفوركس.